طلابنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نكمل المحاضرة مالتنا، الموضوع اللي أخذناه بالفيديو السابق على ما يحتوي من gmon principal data multiplexer. مراجعة بسيطة. قلنا احنا بالموضوع مالتنا عندنا شغلتين كلش مهمة، تقنيتين، آليتين كلش مهمة، اللي هي تقنية ال downstream direction وال upstream direction. قلنا ال downstream direction نلخصها بأبسط ما يمكن، اللي هي اتجاهية الخدمات من ال OLT الى ال user subscriber، ومتمثلة بالاجهزة ال terminal ال ONT وال ONU. وقلنا خصص لها لمدة خاصة بها تقرأ وتسجل ب 1490 نانومتر. اما هذا ك downstream من اليسار الى اليمين، لكن من اليمين الى اليسار اللي هو ال upstream، ال lambda مالتنا حتكون 1310 نانومتر، اللي هو بيصير بها عملية ال sharing، عملية المشاركه، مشاركة نقل الخدمات، مشاركة الفيديوهات، ال picturing، ال data، ال voice، كلها هاي راح نخليها من ضمن هاي آلية خدمة ال sharing اللي ما بين user و user وصولا الى ال OLT. طبعا اكو فد ملاحظة كلش مهمه، لما تصير عندي مشاركة ما بين user و user اخر، ابو البداله ال OLT اللي قاعد على ال management، وحده الاشراف والسيطره، راح يكون عنده طريقه استعلام، يعرف هذا ال user port 1 سوى عملية مشاركة لل user ال port الثاني، شوف شنو هي ال data اللي نقل اللي هي، اخاف يصير بها troubleshooting، اخاف يصير بها عملية crashing، يصير بها عملية انقطاع، loose signal، يصير عنده بها نوعا ما من الدلالة. فهاي طبعا من التقنيات الحديثة اللي تتضاف على تقنية ال FTTH. المهم قلنا ال upstream اللي هو شلون عندنا احنا ال upload بالانترنت من اليمين الى اليسار، من ال ONT الى ال OLT. طبعا كل هاي التقنية راح تكون من ضمن عندنا من ضمن شنو هو تقنية ال ODN. تقنية ال ODN اللي يشتغل تكون بداخله شنو هو؟ راح تكون متمثلة بجهاز ال OLT كبداله، وعندنا splitter، ومن ثم عندنا الاجهزة الواصلة للمستخدم اللي هي Optical Distribution Network. زين، اليوم راح نكمل الموضوع مالتنا. هنا عندنا طبعا راح تضاف، نريد نشوف هل يا ترى بال downstream وبال upstream قد كمية ال data المسموحه لنقل وتحميل هذه الخدمات ثلاثة احنا اللي عرفناها. طبعا طلاب، عندي اهم شيء هاي الارقام تحفظ، اللي هي ارقام، عندي ارقام 1.25 وعندي رقم 2.5، راح نجيها بالسرعه. ففرضا عندنا هسه بال downstream اللي هو من اليسار الى اليمين، من البداله الى المشترك، راح تكون عندي اني ال capacity المسموحه الى راح تقارب ب 2.5 giga bit per second، 2.5 giga bit per second. طبعا هاي كمية كلش كبيره، يعطيني اياها بالجيجا، لذلك النظام مالتي نظام GPON لما يقول لي يستطيع حمل سعات تقارب الجيجا، طبعا بعد ماكو جيجا، كلها بالتيرا، اذا 2.5 giga bit per second. اذا هاي صارت الخاصية الثانية. الخاصية الاولى اللمده اللي هي 1490، الخاصية الثانية السعة المعطاه اللي من البداله الى ال user 2.5 giga bit per second. زين، نجي هسه هاي طبعا شنو عندنا هنا؟ هاي ك downstream. ال upstream اللي هو من ال user الى البداله، السعة المعطاه لها راح تكون 1.25 giga bit per second، يعني نصف القيمه، 1.25 giga bit per second. ليش عندي هنا نصف القيمة؟ لان انا بدي اسوي عملية sharing، بدي اسوي عملية sharing. لما بدي اسوي عملية sharing فاذا انا استطيع ان احمل خدمة خدمه. فرضا اليوم اني اجرت ثلاث خدمات، ما اقدر ان ارسل ثلاث خدمات مباشرة بنفس الوقت at same time المن الى مستلم او user اخر، راح تكون بها فترات متفاوتة متقطعه ما بين user و user اخر. طبعا هاي الفترات ما تتجاوز اجزاء جدا من الثانية، فاذا لما احمل خدمة وخدمه اخرى راح يعطيني مقدار من السعة راح تكون اقل بتقريبا نصف السعة المعطاه بالنسبة لعملية التحميل لل downstream. ايضا يجب ان نحفظ هذا المقدار او هاي القيمة اللي هي 1.25 giga bit per second. هنا يقول لنا GPON is a PON technology. GPON supports an upstream rate for 1.5 25 gigabit per second and downstream access of 2.5 gigabit per second. هذا القيم المعطاة لل downstream 2.5 gigabit per second. طبعا هاي قيمة كلش كبيرة، لان انا استطيع ان اشترك بثلاث خدمات رئيسية، لذلك احتاج الى سرعات جدا عالية. ابو ال FTTX يوفر لي هاي الخدمة، لكن بال upstream بعملية ال sharing لا، راح تكون نصف هذه القيمة هي المسجلة عندي 1.25 giga bit per second. And also supported ultra long transmission with a maximum physical reach of 20 km and maximum logical reach of 60 km. طبعا هسه راح يجينا في الموضوع، راح نبدي نحسب ايش قد المسافة المسموحة ان اذا نريد ننصب ما بين ال OLT وما بين ال ODN، ايش قد هذا ال range، المسافة، يصحوا له ال span، المدى. وايضا نفس الوقت راح نشوف ايش قد المسافة ما بين ال OLT وما بين ال user. هو انا مطيني اياها، يقول لي ما بين ال OLT وما بين ال ODN، اول splitter راح يواجه ما بعد البداله اللي يتغذى بال feeder cable، راح يكون القيمة مالته ب 20 كيلو متر. 20 كيلو متر هاي شو يصيحوا له؟ يصيحوا له logical reach، يصيحوا له logical reach. لكن ما بين ال OLT وما بين ال ONT، المسافة المقدرة المسموحه متفق بها حسب منظمة ال ITU 60 كيلو متر. اذا زاد عن هذا الشيء، اذا راح يصير عندي خسارة بالاشاره، راح احتاج الى power عالي، راح يصير عندي يعني attenuation. فلذلك يجب ان نراعي مقدار المسافة ما بين هذه ال site ات الاثنين، ما بين المجهز وما بين المستخدم، ما بين عندي هنا بين ال OLT الى ال ONU او ال ONT، يعني حتى يوصل الى ال user لازم يكون 60 كيلو متر. جماعتنا اغلب شيء لا، ينصبون اكثر من هذا الشيء، لذلك يصير عندي ضعف بالاشاره. هو يقول لك لا، احنا هاي متفقين عليها عالميا 60 كيلو متر. تريد عندك مسافات ابعد، خلي لك repeater، انصب لك OLT اخر، وهكذا. هاي يصيحوا ال logical وال physical، راح نتكلم عليها بصورة اوضح حسب المحاضرات مالتنا. زين، شو يقول هنا؟ at the same time GPON support 1 الى 64 split ratio. يقول لك يستطيع نظام ال GPON ان يوفر عن طريق feeder cable 1 الى 64 شعيرة ضوئية. طبعا هاي شعيرة ضوئية ايضا تقسم الى اكثر، 64 تعطي الى اكثر، الى مثلا الى 32، 32 الى 16، 16 الى 8، وهكذا حسب النسبة المئوية المقسمة بالنسبة لنظام ال GPON، which can be extended، تتوسع من 1 الى 128. اكو منظومات تعمل من 1 الى 64، واكو ايضا منظومات تعمل من 1 الى 128. احنا جماعتنا متعاقدين علينا ام ال 64، كونه مو ذات التعداد السكاني هائل. هاي بدول الاسيويه، الصين، اليابان، الهند، امريكا، يتعاقدون دائما بهذه الطريقة 128. راح تسالني تقول لي استاذ، هسه زين شلون ال power، شلون عندنا حتكون عندنا ضعف بالاشاره؟ كلها بمقادير محسوبه عندنا، كلها بمقادير محسوبه. and enable GPONs to support large numbers of users and cover a wide area، مما يسمح لي اوفر بهذه النسبة المئوية يغطي لي اوسع مكان او منطقة مسموحة الي. طبعا هذا رسم اخر توضيحي، يقول لك هنا شوف هاي البدالة OLT، هاي هنا splitter، هاي هنا اليوزرية ك ONT او ONU، ال downstream 1490، ال upstream 1310 نانو متر. نعم، زين، هذا هنا كلام طبعا نفس الشيء مكرر، ما عندنا به شيء. ايضا In the GPON network, the OLT is connected to the optical splitter through the single optical fiber. Single optical fiber يعني شنو؟ يعني كيبل مغذي رئيسي خارج من البدالة وصولا إلى أول splitter هو ال FDT. And the optical splitter is then connected إلى ONU. ايش عندنا splitter؟ لما هذا حيكون عندي كيبل رئيسي feedering، ابو ال splitter راح يوزع لي اياهن، وين حيودي لي اياهن؟ حيوديها لل ONT، حيودي لها لل ONU، حسب ما درسناه احنا من كنا بالمعهد بالقسم. زين، different wavelengths، مختلف الاطوال الموجية، are adopted in the upstream and downstream. نعم، direction for transmit data شيء عادي. لا، اكيد انا ارسال، انا استلام، فانا كاستلام اعتبر راح اكون downstream، كارسال يعني sharing راح اكون upstream. لذلك هنا نقدر نقول لكل شعيرة ضوئية تعمل بهذا النظام، بدءا من ال OLT مرورا بال splitter وصولا الى ال ONT ONU، راح اعمل انا حكون ال transceiver. تكلمنا شنو معنى كلمة transceiver؟ هو ارسال واستلام، هو ارسال واستلام، transmit and receive. ف transmit هو شنو؟ هو downstream، وال receive هو ال upstream. نعم، the upstream wavelength 1310 nanometer and downstream wavelength 1490 nanometer. The GPON adopts WDM، تخضع هاي التقنية بتقنية ال WDM، اللي هو اختلاف الاطوال الموجيه، على مود تسوي avoiding، نتجنب ال interferences data of different upstream downstream wavelengths over the same ODN، يعني نفس ال layout، نفس خلينا نقول الشبكة الضوئيه. Data is broadcast to downstream direction and transmitted in the TDMA mode based on time slot in the upstream direction. بالمناسبة شباب، احنا هسه صار عندنا خاصيتين بالنسبة لل downstream وال upstream. ال downstream نكررها، عندنا الطول الموجي مالتنا حيكون 1490 نانومتر وبسعة مقدارها 2.5 gigabit per second، وتخضع لتقنية broadcast manner. شنو broadcast manner؟ يعني او انزال جميع الخدمات بنفس الوقت. اما ال upstream خصائصها شنو حيصير عندي؟ حتكون عندي اني ايضا الطول الموجي 1320 نانومتر، وعندي راح تكون السعة المحملة لها 1.25 gigabit per second، وكذلك تخضع لتقنية ال TDMA. ال TDMA راح نتكلم عليها، اللي هي time division multiplexing access، اللي هي ارسال او مشاركة الخدمات، كل خدمة بزمن قياسي محدد. نعم، زين، نجي هنا GPON principal downstream. راح نتكلم ايضا هنا بالنسبة الى البورتات الرئيسية. انتبهوا يا امي طلاب، هذا هنا موضوع كلش مهم، لازم ان شوي ننتبه عليه. In the downstream direction all data is broadcast، هاي اخذناها، عرفناها، كل الخدمات تنطي بنفس الوقت to ONU، طبعا يقصد ONU ONT بالمناسبة، ONU كنظام building، ONT كنظام FTTH، from the OLT، من القادم من بداله. The ONU then selects the receives their respective data and discards the other data. شو هيسوي؟ ابو ال ONU او ال ONT راح يستلم ال data عن طريق الشعاع الضوئيه. شو حيسوي؟ راح يقسم الخدمات. انت شوف شنو مشترك ويانا؟ مشترك ويانا HSI، voice over IP، IPTV. هذا ال ONT او ال ONU عبارة عن filtering. شوف انت الخدمة شنو يريدها، هو راح يوفر لك عن طريق مبرمج طبعا. In the downstream the traffic are carried by GEM frame. هاي GEM frame، طبعا بالمناسبة GEM كلمة جديدة، شنو يقصد بيها؟ يقصد بيها هنا GPON encapsulation mode. encapsulation يعني كبسولة، يعني تقنية اللي خلينا نقول المغلفة الحاملة لل data، تقنية المغلفة الحاملة لل data. من حامل ال data؟ جايت لي منين؟ جايت لي من البدالة وصولا المن؟ وصولا الى المشترك ONU او ONT. طبعا frame يعني الاطار. انا بدي اشتغل digital signal، اشارة رقميه. لما اشتغل اشارة رقمية تحمل عن طريق الفوتونات، اذا اشارة ضوئيه، اذا هي 0 1، فاذا احتاج الى حافظه محدده، احتاج الى حافظه معينه. هاي الحافظة تحمل لي شيئين رئيسيه، اللي هي شنو هي؟ اللي هي ال carrier، وراح تحمل لي ال data. ال carrier معروف، فوتونات، ضوء، light. ال carrier عبارة عن اشارة رقميه، ينجمع اثنيناتهم بتقنية اتصالاتيه يطلق عليها بالاطار الرقمي، اي معناه بالانجليزي frame. معناه frame. شلون هسه انظمة التراسل عندهم ال frame مال PCN؟ هسه راح ناخذ باتصالات متقدمه. هنا انظمة الشبكات، شبكات النفاذ، حنسميها GEM frame، GPON encapsulation mode، GPON encapsulation mode and broadcast to all ONU. بعدين كلها حتروح ONU ONT. The ONU filters the cells based on their GEM port ID. زين، من حملت ال data اني، جايت لي من البداله، وصلت لي الى ال ONT. انتبهوا هنا يا طلاب، وصلت لي الى ال ONT او ال ONU. ال ONU ONT هو جهاز، شلون الراوتر تكلمنا عنه؟ شو راح يسوي؟ شو راح يدخل بداخل ال component مالته؟ راح يحدد لي port. شلون عندنا port number؟ هذا ال port يصيح له ال ID، ال identification name. ال identification name، هذا port، مثلا ال user الاول اسمه احمد. هذا ال user، انا ابو البداله حيبرمج الخدمه، هذا ال user او هذا ال port او هذا الشخص المستخدم اسمه احمد، سجلته يمي انا بالحاسبه، اعطيته port ID، حتى باكر عقبه لما يجي يدفع لنا الاشتراكية مالتنا، لما يصير عنده مشكلة اروح على الاسم مالته، على ال port ID. طبعا بالمناسبة اول شيء عندي GEM نتعامل بيها، بعدين port ID. تلاحظوا شلون؟ او لما يخابرنا يقول يابا انا ترى ما عندي خدمه، نقول له بس اعطينا ال ID مالتك او اعطينا مثلا ال password مالتك. فاصلا راح ندخل احنا عن طريق الحاسبه، برامج عندنا خاصه، راح نعرف يابا هذا موجود في فلان مكان، هذا تابع فلان بداله، هذا ال splitter مالته حيكون في فلان منطقه، وهكذا. All frames with the appropriate port ID are allowed through the GM client function. واضح شباب؟ هسه من ال GM الى port ID. نعم. زين. طبعا مناسبة هنا ما بكمل لكم المحاضرة، ورا ال port ID حيجيني اللي هو ال password. حيجيني ال password، هذا port number. هذا port ID، بعدين port number. ال port number اللي هو اعطيني ال password. لذلك لما اتعاقد ويا الشركة اني، لما يجيبوا لي الراوتر للبيت، اشوفه بظهر الجهاز مطيني، يقولوا لي هذا ال password مالتك، حافظ عليه، password مالتك، حتى لما يصير عندك مشكله، لما يقفل عندك الجهاز، ندخل لك عن طريق هذا ال password. نعم، زين، عندنا موضوع GPON principles upstream. هنا انتبهوا على هاي التقنية هنا طلاب. راح اشتغل هسه انا هنا upstream، راح اشتغل هنا تقنية ال upstream. طبعا هنا اكو رسم ما موجود، هسه اراكم اياه. ال upstream، تقنية ال upstream هنا، شوفوا انتبهوا يمي، من ال user الى البدالة. شوف اتجاه السهم من ال user الى البدالة. شوف هذا هنا يقول لك ال data الاولى، خلينا نقول HSI، واحد اسمه احمد. ال data الثانية حامله، خلينا فرضا voice over IP، ال user اخر اسمه علي. ال data الثالثة حامله IPTV، خلينا نسميه مثلا خالد. زين، ذول ثلاث user يه يريدون يسوون عملية مشاركة ما بيناتهم، يدرسون مثلا المحاضرة مالتنا، يدرسون المحاضرة مالتنا، يريدون يحملون بنفس الوقت. هنا عند التقنية راح تختلف. انا ايش قلت لكم؟ قلت لكم ترى تسوي تقنية TDMA، time division multiplexing. ال time لكل user راح يكون له فترة زمنية محددة. فترة زمنية شنو؟ عندي حتكون عندي محددة. زين، ال user الاول عندي هنا لما اجى سوى عملية انطلاق الخدمة من يمه بال upstream، شلون انا حملت، سويت upload، شلون انا عندي بالانترنت، راحت المن؟ راحت الى ال ONT. ال ONT هو شلون الراوتر اللي صار خدمة. شوف الخدمة ونزلت، جت لل splitter، ال splitter مرورا وصلت الى ال ONT. شوف هذا اللون اللي خلينا نقول عليه جوزي، هذا اعتبرها HSI. زين، نباوع هسه، طبعا هاي نعتبرها ثلاثة تنطلق نفس الوقت. شوف الخدمة الثانية، ال voice over IP اللي عند محمد او عند علي عفوا، شوف ايضا انطلق الخدمة نفس الوقت. شوف نفس الوقت بقى عملية ال delay، عملية التأخير. هذا التأخير اجزاء من الثانية، ما يحس بيها لا ابو البدالة ولا ابو المشترك، ما تبين عنده ابدا. لكن اكو فترة زمنية هنا ما بين ال user الاول وال user الثاني، لما دخلت الى ال splitter، شوف وين سوت عملية alignment، عملية اصطفاف بعد الخدمة الاولى. يعني خلينا نقول هذا 0.1 millisecond فرضا، هذا 0.11 millisecond. هاي الفترة الزمنية بالاتصالات الرقمية تتحدد. الخدمة الثالثة ايضا عند خالد، ايضا طلقها بنفس ويا جماعته، خلينا نقول خدمة ال IPTV، لما انطلقت، شوف الفترة الزمنية بها تأخير عن الثانية وعن الاولى، اذا صار بالمرتبة الثالثة. فلما صار هنا صار عندي عملية اصطفاف، احنا alignment، تصفيف، تتنزل لابو البدالة عملية استعلام، راح يكون عنده علم، هيعرف هنا، يقول له هذا انت ابو جبل وصلت الخدمة مالتك بفترة 0.1 millisecond. انا عندي وسط الفترة 0.11 millisecond، هاي 0.12 millisecond. لذلك حصل عنده عملية ترتيب، راح ياخذ عليها معلومات ويعطي سماحيه ان يرسلها شنو؟ المن؟ الى ال user يه. هذا يصيحوا له تقنية TDMA، time division multiplexing access، time وقت، التقسيمي المتجمع العابر. اذا هذه كل فترة زمنية يقدر ان يرسلها. زين، هذا عندي شنو؟ تقنية ال upstream. تقنية ال downstream بالعكس، راح تكون من البدالة الى ال user يه. لما تنطلق الخدمات ثلاثة نفس الانطلاقية، لما تنطلق الخدمات ثلاثتهن نفس الانطلاقية. هسه اطلع لكم اياها الرسم مالتنا هنا. راح نشوف هنا ما بيها كل تأخير. طبعا هنا حصل عندي اني ما بيها كل تأخير، نفس الوقت تنطلق كلها. اعتقد شوي هذا الترتيب عندي هنا، هذا هنا ترتيب مو اشكال. هسه لكم اياها وتسكنوها على شكل ورقة. تشوف عملية بالعكس، معاكسة اصلا، عملية معاكسه، يعني تصير بالعكس. هاي هنا اكو delay بال upstream، بس بال downstream لا، يقدر يطلق اياهن اطلاقه واحدة بنفس الوقت at same time. احنا نصيح عليه نظام اتصالات وبدون اي تاخير بالزمن. لذلك هذا يطلق عليه بال broadcast، يصحوا له البث الاذاعي او الانطلاق كخدمة واحده، يعني من البداله الى ال user. هاي شوية انتبهوا لي علينا، جدا مهمه، يعني كلش مهمه. حتى وش قايل لك هنا؟ شوف ايش يحكي هنا، يقول لك the upstream direction each ONU can send data to the OLT only in the time slot permitted، يعني شنو مسموحة and allocated by OLT. كل شيء اخر تتموقع وين تنزل؟ بالبداله. This ensures، هذا ما يؤكد that each ONU ONT sends data in a given sequences، يعني بترتيب متزامن. Thus لذلك avoiding يتجنب upstream data conflicts، يتجنب عدم تداخل الإشارات فيما بينها. In the upstream the traffic sends the OLT based on the different time slot، بمختلف الأطوال، عفوا بمختلف الأزمنة، different time slots. Data from the OLT to the ONU ONT downstream uses the wavelength 490. هاي قلت لكم الرسم اللي اني صار عندي بيخربط هنا بترتيب المحاضرة، اسوي لكم اياها ان شاء الله. ذاك طب upstream 1310، اما ال downstream ب 1490 نانو متر. طبعا الملاحظات كلش مهمة هنا. The data from ONU ONT the OLT upstream 1310، هاي هنا ملخص نقول عليها. This is called wavelength division multiplexing، هذا ما يسمى بتقنية تقسيم الأطوال الموجية المتجمعة. The uses of WDM prevents يسمح downstreams and upstream from complex collision، يعني يمنع عملية التراكب، prevent يعني يمنع عملية التراكب collision أو التصادم ما بين خدمة وخدمة أخرى. Each stream has its own way، يعني شنو؟ للإرسال عندي fiber وللاستلام عندي أني fiber. احنا تكلمنا بهذا الموضوع. المنظومات السابقة كان الشعيرة الضوئية هي إرسال وهي استلام. هاي المنظومات 2007 2008 2009، لا وراء 2015 تعاقدنا بالنسبة للبكتلات fiber ات. قلنا يابا احنا منظوماتنا الكابلات مالتنا تجيبوا لنا اياها منا بالعقود، كل port هو ارسال و port اخر مستقل عنه هو حيكون استلام. شوف هذا رسم جدا مهم، هذا ايضا مثال توضيحي. OLT عندي، شوف هاي تقنية ال ODN. OLT عندي splitter، هذا OF قلنا optical fiber، هذا passive optical splitter. شوف هذا ONT ONU ONT ONU، نعم باعتبار ال splitter وزعها لاكثر من user، لاكثر من user. ال downstream هاي 1490 وال upstream 1310. طب احد يسالني ليش الاطوال الموجية عندي هنا اني مختلفة؟ الغرض من عندها على مود تصير عندي عملية conflict او interference ما بين الاشارات. ايضا هنا موضوع كلش حلو، ايضا هنا حيدخل انظمة التراسل مع الشبكات. شوف هنا عندي هاي البداله، هاي الاطوال الموجيه مالتي اني upstream downstream، وجبت وياها منظومة اخرى، منظومة تراسليه اخرى تعمل بالطول موجي 1550 نانومتر. يعني كم طول موجي صار عندي؟ صار عندي ثلاث اطوال موجيه. صار عندنا ثلاث اطوال موجيه، 1490، 1310، 1550، كلها جمعت من هذا المربع الصغير، يسمحوا له coupler. هذا يسمحوا له coupler، يعني الجامع. data path، مسار الاشاره، ارسلت على شكل اشارة واحدة موحده، يعني 1 optical fiber. هذا splitter، هذا splitter توزعت على المساكن، توزعت ك layout على الرقعة الجغرافية وراحت. اذا انا هنا جيت سويت عملية اشتراكيه، يعني شلون اقول هنا مثلا سويت منظومتين بمنظومة واحده، او سويت عملية ارسال اشارتين باشارة واحده، منظومة الشبكات ومنظومه التراسل، جمعتين عن طريق هذا ال coupler. هذا مما يدل على انه ال optical fiber له قابلية على ان يتسع مئات او الالاف من الاشارات المختلفة بحكم ال data العاليه، بحكم سعة ال data العاليه. لذلك ال giga وال tera عادي، يعني اقدر اجيب منظومة بدالات واجيب منظومة تراسل واجيب منظومة الشبكات وغيرها من المنظومات، اقدر كلهن اوحدهن واخليهن بنظام واحد، اخليهن بكارت واحد، اجمعهن واطلقهن اطلاقه واحدة بشعيره ضوئية واحده. طبعا هي مو نقدر نقول شعيرة ضوئية ما دام الاشارة خارج من بداله، بكيبل مغذي رئيسي يستطيع يحمل جميع هذه المنظومات من ثم ترسل الى الجهة المعينه. نعم. هذا ايضا عندي هنا رسم ايضا مهم، شوف شلون عملية ال splitterات، شوف هنا شلون تتوزع عندي. شوف هذا هنا عندي هذا خدمة video source، وعندي هنا OLT ايضا. شوف هذا 1550، هاي مالتنا احنا مال OLT، 1490، 1310، جماعتهن سويت multiplexer coupler او combiner، يعني نفس الشيء. coupler يعني عندنا مزدوج او combiner يعني جامع ايضا، ورسلتهم الى ال splitter مالتنا الرئيسي مالت المنظومه هاي كلها داخل البداله central office، من ثم اطلقتهن بال layout، يعني ODN سويت لها. شوف هنا سبع splitterات الموجوده. خلينا نعتبر والله، خلينا نقول هاي مثلا عندنا بالمعهد، هاي منظومه، عفوا، عندنا بالمعهد، واضح؟ زين، لما اجيت اطلقتها، هذا ال splitter موجود بقسم الشبكات، هذا ال splitter موجود قسم البدالات، هذا ال splitter موجود مثلا قسم، خلينا نقول، القدرة، هذا رايح للإدارة. شوف، من ثم كل splitter راح يعطيني اكثر عدد من ال portات، يعني هو موزع، فاحنا مثل ما اخذناها. اذا هاي فلان راح لغرفة رئيس القسم، هاي راح لقاعة الطلاب، هاي راح غرفة المدرسين، والى اخره والى اخره. طبعا هنا بالمناسبة، شوف هنا 20 كيلو متر maximum بقى. هنا هاي يقول لك المسافة ما بين ال splitter الرئيسي ما بعد البدالة لحد أول splitter عندك موجود هناك، هنا يكون الفترة الزمنية، عفوا، المسافة اللي حتكون تحدد ب 20 كيلو متر، 20 كيلو متر. طبعا هاي الخدمات الرئيسية مالتنا هنا موجودة، TV، يعني هذه TV، هاي هنا voice over IP، هاي عندي PC باعتبار انترنت HSI. نعم، نيجي ايضا على موضوع اخر اللي هو basic performance parameter. راح نيجي على ال logical reach، راح نيجي على ال physical reach. قلت لكم انا ال logical reach راح يكون is the maximum distance، اقصى مسافة، between ONT ONU to the element، الى ال OLT. يعني منين؟ من البدالة الى المشترك، من البدالة الى المشترك راح يكون ايش قد مسافة مالته؟ هو 60 كيلو متر، 60 كيلو متر. ربما طالب يسأل يقول: استاذ، ايش قد المسافة حتكون اقدر اذا اني باكر عقب اتخرج يصير مثلا مستثمر، اذا اجيب لي منظومة انصبها، ايش قد عندي مسافة اني؟ 100 كيلو متر، كيلو متر واحد، متر، 10,000 كيلو متر؟ اقول له اني المسافة ما بين البدالة وما بين ال ONT او ال ONU لك مسافة ما تتعدى عن ال 60 كيلو متر. اكثر من هذا يسبب لك اشكال، يقول لك troubleshooting. زين، هذا يطلق عليها بال logical reach، يطلق عليها بال logical reach. اما ال physical reach، ال physical reach يقصد به ما بين ال split، اول splitter بعد البداله المن؟ الى ال ONT. انتبه، ما بين ال splitter ما بعد البداله اللي هو ال FDT الى ال ONT او ال ONU اللي ينزل به هو ال drop، عفوا، drop fiber، راح يكون المسافة اليه من 10 الى 20 كيلو متر. من 10 الى 20 كيلو متر. يعني شلون؟ هسه ارسم لكم اياه. يعني خلينا نقول فرضا، خلينا نرجع على هذا الرسم مالتنا. يعني عندك من البداله الى ال user 60 كيلو متر. راح اعيده، من البداله الى ال user 60 كيلو متر، ولكن عندك من ال splitter الى ال user، طبعا نقصد user يعني ONT ONU، حيكون عندك 20 كيلو متر. حيكون عندك شنو بابا؟ 20 كيلو متر، ما يتعدى هذا ال range. هو قايل لك من 10 الى 20، لا، بس هو افضل شيء يقول لك physical reach، بس هو يفضل يكون هو 20 كيلو متر. اذا اعيد، logical reach من البداله الى ال user راح يكون 60 كيلو متر، لكن physical reach حيكون من ال splitter، اول splitter ما بعد البداله ال OLT اني اللي سميناها FDT اذا نتذكرها، الى ال user ONT ONU حيكون 20 كيلو متر، من 10 الى 20 كيلو متر. انت عادي اذا تكتب لي 10 كيلو متر او 20 كيلو متر عادي، بس هو يعني اقصد اذا تكتب لي 20 كيلو متر okay، مو شرط تكتب لي 10 الى 20، مو اشكال. زين، نجي ايضا اكو فد ملاحظة كلش مهمه. شوف هنا، انتبهوا يمي، يقول لي maximum defended fiber distance. ايضا اكو يقول لك اكو مسافة ما بين شعيرة وشعيره ضوئية ايش قد لها سماحيه؟ ايضا المسافة ما بين شعيرة وشعيره ضوئية 20 كيلو متر. 20 كيلو متر شلون؟ يعني مثلا عندي هذا ال user الاول، هاي خلينا نعتبرها شعيرة ضوئيه، هاي شعيرة ضوئية صح؟ هاي شعيرة ضوئية ثانيه، المسافة ما بين هاي الشعيرة وهاي الشعيرة ايضا مسموح لك ان تكون 20 كيلو متر، مسموح لك ان تكون فرضا 20 كيلو متر، وهاي الشعيرة عن هاي الشعيرة ايضا 20 كيلو متر، والشعيره الاولى عن الشعيرة الثالثه، يعني البكتل الاول عن البكتل الثالث ايضا يكون ايضا 20 كيلو متر. فشوية نركز على هاي ثلاث ارقام مهمة جدا. هاي هنا عندنا maximum logical reach 60 كيلو متر، اي من البداله الى ال ONU او ال ONT، وعندنا ال physical reach 20 كيلو متر، اي من ال splitter ال FDT الى ال ONT ONU يكون 20 كيلو متر. وكذلك عندي انا ما بين شعيرة وشعيره اخرى ضوئيه، يعني بيكتل، يعني drop fiber، راح يكون ايضا 20 كيلو متر. maximum split ratio يا اما يكون من 1 الى 128 او من 1 الى 64. هاي سماحيه صح؟ السماحيه تعتمد، تتوقف على نقطتين رئيسيه. النقطة الاولى شنو هي؟ اللي هو المنظومة تتسع لهذا الشيء لو لا. ايضا لازم يتوقف على عدد السكان، عدد يحسبون ال subscriber، بنفس الوقت على ال optical fiber. انا اجي اتعاقد ويا مصنع، اقول له يابا، هسه هذا الكيبل جاي تعطيني اياه يتسع لي مثلا 5000 خط خلال دقيقة واحده، ثانية واحده، لو لا، او 100 خط او 10000 خط. فاذا هاي صح لها كلها توقيفات تتوقف عليه، شروط توضع عند بالعقد. نعم، عندنا موضوع حيكون هنا كلش حلو، اللي هو ايضا موضوع جدا بديع، اللي هو يشرحوا لك type of sending data. type of sending data، انواع ارسال ال data. انتوا اخذتوا بالحاسبات يا استاذ سعد ثلاث انواع لما ارسل data. للتذكير اذكركم، عندي ال unicast وعندي ال multicast وايضا عندي اني شنو هو؟ عندي ال broadcast. unicast، multicast، وال broadcast. انتبهوا يا طلاب، شنو ال unicast؟ ال unicast هو راح يكون ما بين point to point، ما بين المشترك واحد ومنظومه واحده، مشترك واحد، يعني شلون يصيحوا له face to face؟ هذا يصيحوا له unicast. uni يعني احادي، يعني مثلا انا شلون اتكلم ويا شخص اسمه احمد، بس احمد موجود من ضمن مجموعة 50 طالب، انا احكي ويا احمد، اوجه له كلام، هذا يصيحوا له unicast، اتكلم وياه ويتكلم وياي، send و receive. واضح؟ زين، هذا يصيحوا له point to point transmission mechanism. unicast involve only one information sender. من هو ال information sender؟ اللي هو البداله، ال source، and one information reception، يعني مستقبل واحد، من هو؟ هو ال user. for a carrier of a transmission is costly. طبعا هاي التقنية جدا حتكون مكلفة، يعني انا اخذ لي منظومة، هاي منظومة، واصب لي splitter ات واسوي لي ODN و PON، تالي ما تالي اعطي خدمة لشخص واحد، هاي حتكون مكلفة. هو شو بالرسم ايش قايل لك؟ قايل لك source، طبعا راوتر، راوترات، بعدين سويتشات. شوف باوع، كل سهم، شوف شلون متلونه عندي الاسهم رايحة الى شخص معين. يعني مثلا هاي البداله، الخدمة الاولى، السهم الاحمر، خدمة ال HSI رايحة للراوتر، راوتر طبعا layer 3، بعدين layer 2، بعدين عندي ال switch، بعدين ننزل الى ال user. بس منطقة خلينا نقول بالبياع. زين، هاي طبعا بدها خلينا نقول بالصالحيه. نفس خلينا نقول الخدمة الثانية voice over IP، بهذا عندي السهم الرصاصي او الاصفر مدري بين عندي اني، ايضا انطلقت الشخص user B، خلينا نقول مثلا موجود مثلا بالمنصور. اذا انا ايضا حطيه خدمة ثانية مرورا بهاي الاجهزه. الخدمة الثالثة IPTV، هذا الشخص اللي موجود مثلا بالحارثيه، ايضا تريد الخدمة الثالثه. هاي طبعا حتكون مكلفه، لكن مقصد بها كلش مهم، اللي هو نقل الخدمات من المصدر الى المستلم عن طريق face to face او point to point، من شخص الى اخر او من جهاز الى مستلم. زين، هاي النوع الاول. عندي يجينا النوع الثاني، ال multicast. النوع الثاني عندي اني ال multicast. ال multicast هنا لا، حصل عندي على شكل مجاميع. يعني شلون؟ يعني انا اليوم طبيت للشعبة، انتم عددكم خلينا نقول 30 طالب فرضا، قسمتكم الى قسمين، القسم الاول 15 طالب طيته اسئلة A، والقسم الثاني طيته اسئلة B. ابو ال A ما يعرف ال B شنو اسئلته، وابو ال B ما يعرف ال A شنو اسئلته، حتى ما يصير عملية مثلا تناقل بالاجوبه. زين، نفس الآلية اقدر اسوي تقنية اجزء. هنا انا عندي بداخل ال source راح اجزء، اقول له: يابا، انت هذا ال source عندك هنا موجود، جزئ لي الطلاب، عفوا، جزئ لي الخدمات. مثلا هذا هنا A و B، A و B خلينا نسميها، ونعمل على شكل جروبات، A و B تصير خدمة ال voice over IP. موجودين هذول وين؟ خلينا نقول فرضا بالمحموديه، مو؟ زين، C و D تصير خدمة ال HSI، ذول موجودين باليوسفيه. اكون انطلاقا من بداله موجودة بالدوره، هي اقرب هاي المناطق لها. تلاحظوا شلون؟ هذا يسمونه multicast. شوف هذا الجزء الاول، شوف هذا اللون الاحمر، بتشوفوا هذا group 1، هذا group 2، هذا اللون الازرق السمائي. program 1 يعني كخدمة يمثل اياها، و program 2. هو شو يقول لك هنا؟ يقول لك point to multipoint. احنا قلنا unicast point to point، عندي multicast point to multipoint، يعني من مصدر واحد الى اجزاء متعدد المصدر ثاني، متعدد النقاط. Transmission mechanism: multicast involve only one information، يعني بدالة واحدة، source واحد، sender مرسل، and multiple information reception، وعدد من المستلمين that are intended in the multicast addresses. اعتمادا على شنو؟ اعتمادا على عناوين حيستلمون بها الخدمات. النوع الثالث عندي راح يكون شنو هو؟ اللي هو ال broadcast. ال broadcast اللي هو point to all point. يعني شلون اني لما بدي القي المحاضرة مالتي، لما بدي اعطيكم، اطب لكم الشعبه، بدي القي المحاضره، طلاب القسم الشبكات كلهم دي يسمعوني. فاذا انا اعتبر المصدر وانتم المستلمين، انا point وانتم ال all point، okay؟ Mechanism: broadcast involves only one information sender and all the reachable، يعني واصلة، information receptions in a LAN. طبعا هنا تكون بها عندي عملية LAN 1، local area، wide area. For carrier the transmission occupies، تخضع، large amount، مقدار ساعات كلش عالية، of network resources، مصادر، and therefore adversely affects network quality. راح يحدد لي هنا جودة الإشارة، حدد لي هنا عندي عملية ال power، ال attenuation، النصب، ال layout، ال bending، كلها خليها باعتباراتي، باعتبار اني بداله ودا اعطي عدد من المناطق. شلون انا مثلا بدالة المأمون واعطي مناطق دار مداري؟ شلون مناطق دار مداري؟ عندي حارثيه، عندي اربع شوارع، اليرموك، المنصور، عندي بعد شنو بالله، وكثير من هاي المناطق. اذا انا اعتبر كل هاي المناطق. محاضراتي هنا راح تنتهي احنا شباب، وان شاء الله المحاضرات الجاية نحن ناخذها تباعا ونكمل بها مالتنا.